عييتوا تجربوا في وصفات الكيك وما تيصدقش ليكم ضروري تشوفوا هاد الوصفة. كيكة ناجحة 100% من أول تجربة، غير بجوج الحبات ديال البيض تجي تبارك الله طالعة ناجحة مفشفشة خفيفة. قبل ما نبداو الوصفة خليو لي اللايكات ديالكم ونبداو على بركة الله. هنا كل ما احتاجيت فيها جوج الحبات ديال البيض، والحجم ديال البيض راه هو قياس لي متوسط مع كاس ديال سكر سنيدة. هنا العبارات كلهم خديتهم بالكاس ديال العنبة مع واحد رشيشه صغيره ديال الملح باش نهرسو ديك الحلاوه. وهنا غادي نطلع داك البيض مع داك السكر حتى يتبدل ليه اللون ديالو. الا ما عندكمش الطراب ممكن تخدموا غير في الهاشوار، ما عندكمش الهاشوار ممكن ديروا الخلاط الكهربائي الباتور. مهم اي حاجه عندكم ممكن تطحنوا بها داك السكر مع البيض حتى يطلع ويولي القوام ديالو على هذا الشكل هذا، راه تيبيض وتيتبدل فيه اللون. زدت عليه كاس قله ربع ديال الزيت حتى هو بنفس الكاس، وغادي نطلع تاني مزيان مزيان حتى ندمجهم. حتى كاع الا بغيتو تخدموا غير بالفوي راه ممكن غير خلطوا داكشي مزيان مزيان حتى داك البيض ما تيبقاوش فيه الخيوط. وهنا زدت ليهم نص كاس ديال الحليب. هنا الحليب راه كان شويه دافي، وغادي نعاود نخلط تاني كلشي مزيان. وعاد غادي نبدا نزيد هنا في الطحين اللي ضروري ما تنغربلو باش هكا لا كانوا شي كويرات ولا كانوا شي حبيبات ما تيدوزوش. درت الكاس الاول وجوج المعالق عامرين بومبي مزيان ديال الكاكاو المر. من الاحسن شوفوا شي نوعيه اللي تكون زوينه باش هكا تطلق لكم داك المذاق اللي تيجي زوين في الكيك وتيجي بارز كتر. هنا صافي حيدت الخلاط الكهربائي وغادي نكمل غير بالفوي وغادي نحاول ندمج داكشي مزيان مزيان. هنا كأول دفعة درت الكاس الأول مع الكاكاو وتنبقى نخلط. عاد غادي نزيد هنا الدفعة الثانية اللي حتى هي فيها كاس ونص. هنا راه في المجموع تتاخد ليا جوج الكيسان ونص بالضبط هاد الكيك مع 15 غرام ديال الخميره ديال الحلوى. وغادي نغربل هنا تاني كلشي مزيان وغادي نعاود نخلط حتى ندمج دوك المكونات مزيان مزيان على هاد الشكل هذا. كآخر حاجة زدت عاد درت هنا النكهة ديال البندق. الا ما كانش عندكم ديروا من الاول النكهة ديال الفاني. هنا تنخليها لاخر حاجة عاد تنزيدها باش يبقى داك المذاق بارز كتر مع واحد المعلقة ديال الخل اللي هي السر ديال التفشفيشه والخفة ديال الكيك. وخلط كلشي مزيان، خاص القوام ديالو يجي على هذا الشكل هذا، ما يكونش ثقل من هكا وما يكونش خف من هكا. هاد الكيكه اللي غندير عليها المكسرات ضروري ما تكون على هاد القوام هذا، الا كانت خف من هكا راه دوك المكسرات غادي يهبطوا وما غاديش يبقاو في الوجه والديكور ديالهم ما غيجيكمش زوين بالمره. وبالنسبه للمول اللي غادي نستعمل استعملت هذا اللي تتكون فيه الحفره في الوسط. هنا دهنته غير بالزبده، ما درت ليه لا زيت لا طحين لا حتى شي حاجه، تندهنوه غير بالزبده باش هكا داك الكيك تيجي نقي في الجناب واللون ديالو تيجي زوين. هنا فرغت فيه داك الخليط وشوفوا معايا القوام ديالو كيفاش يكون. كيف قلت لكم الا كان خف من هكا راه دوك المكسرات غادي يهبطوا ما غيجيش الديكور ديالهم زوين. هنا ضربت واحد شويه حتى تقاد في الوجه. بالنسبه للمكسرات اللي استعملت هنا الكاجو، اللوز مقطع، القرقاع. ممكن تزيدوا اي حاجه بغيتو. بالنسبه للتزيين تيبقى اختياري، ديروا داكشي اللي بغيتو. هنا درتو في شويه ديال الطحين حتى لبستهم مزيان بالطحين. فهاد الطريقه هذه راه ما تتخليش المكسرات يهبطوا وتيبقاو بارزين في الوجه. باش يتلبسوا مزيان هنا ضروري ما تنغربلهم باش ما تيبقاوش متلبسين اكثر بالطحين. صافي هنا عاد تنديرهم في الوجه ديال داك الكيك. صافي تنحاول نوزعهم باش الكيكه كلها تيجوا فيها هكا المكسرات متنوعين. وتاني حاجه زدت اللي هي الشكلاط، بعد ما قطعته طريفات صغار حتى هو صايبته بنفس الطريقه ديال المكسرات، دوزته هكا في شويه ديال الطحين. وفاش جيت نهزو تنحاول نهز غير دوك الطريفات ديال الشكلاط بلا ما نهز معاهم الطحين، ووزعتهم على الوجه ديال الكيك. وغادي نعاود هكا نضربو شويه باش دوك المكسرات يدخلوا ويلصقوا في الكيك. صافي هنا وغادي ندخلو يطيب مباشره على 180 درجه. شعلت عليه هنا غير في التحت وغادي نخليه لمده ديال نص ساعه، عاد غادي نحل عليه. وبالنسبه للطياب راه تيبقى على حسب الفران ديالكم وشحال تياخذ لكم ديال الوقت. انا هنا خليته نص ساعه، حليت عليه لقيته شويه مازال، عاود سديت عليه زدته 5 دقائق، عاد عاود حليت عليه. وفاش جبدته هكا شوفوا تبارك الله راه كان طالع
وباش نتاكد انه طايب حتى في الوسط تكيته هكا بواحد الكيردون طلع ناشف. موراها شعلت عليه في الوجه غير تبرونزه واحد شويه، وحتى دوك المكسرات زادوا شويه تحمروا، وخرجته على هذا الشكل هذا. وغادي نخليه هنا شويه حتى يبدا يبرد، عاد غادي ندوز باش نديمو ليه. هنا راه تيديمو له بكل سهوله، ما تيتلصق ما حتى شي حاجه، وتبارك الله داك الكيك راه تيجي طالع وزوين. صافي انا خليته غير بدا تيدفى وغادي نقلبو مباشره. غادي نحيدو من المول، وشوفوا تبارك الله شحال تتجي هاد الكيكه طالعه غير بجوج الحبات ديال البيض، ناجحه 100%. ما غطفص ما غتهبط لكم فاش غتخرجوها من الفران، ولو تكون اول تجربه تجربوا شي كيك. وصافي هنا راه التزيين تيبقى على حساب داكشي اللي تتبغيو وعلى حساب الرغبه ديالكم. انا هنا درت ليه صلصه ديال الكراميل ووحده ديال الفاني، درتهم هكا على شكل خطوط في الوجه. صراحه راه زادوا واحد المنيضر تيحمق، وحتى المذاق راه فيهم زوين. المهم هاد الكيكه راه تتجي معلكه مشكلطه بنينه، تتبقى من ألذ واحسن الكيكات اللي ممكن لكم تجربوا. تتجي هماويه وفنه في الشكل. اما المذاق راه كيف قلت لكم ما نهضروش عليه، راه تتجي معلكه ولذيذه. ترفضوا بالوصفه حتى تجربوها. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد، وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وما تنسونيش من اللايكات ديالكم وتعليقاتكم المشجعه والمحفزه. ونتلاقاو بفيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. بسلام عليكم، خليتكم على خير.